إذا كنرحب بكم إخواني أخواتي مجددا في التتمة ديال لا فيديو اللي سبق. إلا بقيتو عاقلين معنا في لا فيديو الأول وصلنا للديمونستراسيون ديال لو بروفيل دو تمبيراتور، ولكن اون فونكسيون دي كونستونت، يعني باقيين ما حددناش هاد لي كونستونت K1 و K2 شنو كيساويو لنا. دونك غادي نكملو إن شاء الله في هاد لا فيديو على ديمونستراسيون، ومن بعد ندوزو لا ريبونس ديال السؤال الثاني ديال ليكزارسيس ديالنا. دونك وصلنا اخواني اخواتي ليكسبرسيون ديال ان لا تمبيراتور اون فونكسيون دو ار كتساوي لنا K1 لوغاريتم دو ار بلس K2. دونك ملي كيكون عندي دي كونستونت، باش نحدد هاد لي كونستونت K1 و K2 غادي نرجع لي كونديسيون او ليميت. دونك لي كونديسيون او ليميت عندنا من كون بوتيت ار، يعني ملي كيكون لو ريون بوتيت ار يساوي لنا غروند R1 غادي تكون عندي واحد لا تمبيراتور T1، ومين كيكون عندي بوتيت ار ايكالا R2 غادي تكون عندي واحد لا تمبيراتور T2. دونك غادي نعوض في ليكواسيون اللي بينتها هنايا. دونك T2R1 T2R1 ايكالا T1 ايكال K1 لوغاريتم دو R1 بلس K2. دونك عوضت بوتيت ار اللي عندي هنايا بلو ريون R1 و بلو ريون R2، وكنعرف بان لا تمبيراتور اون R1 ايكالا T1 و لا تمبيراتور اون R2 ايكالا T2، يعني ان ليكواسيون ديالي اللي عندي هنايا غادي تصبح بهذا الشكل، يعني ليكواسيون A و ليكواسيون 2، لان عندي دو كونديسيون او ليميت. دونك الى اخواني اخواتي درت A موان B، يعني درت هاد ليكواسيون اللي عندي هنايا موان هاد ليكواسيون الثانيه اللي عندي هنايا، غادي تصبح لي النتيجه T1 موان T2، يعني A موان B T1 موان T2 ايكال K1. عندي K1 هنايا وعندي K1 هنايا، غادي نفاكتوريزي بهاد لو كوفيسيون اللي عندي هنايا. لوغاريتم دو R1 موان لوغاريتم دو R2 هي لوغاريتم دو R1 سور R2. دونك غادي نعاود اخواني اخواتي، ليكواسيون A ناقص ليكواسيون B غادي تصبح لي هي T1 موان T2، K2 موان K2 غادي يمشيو، ما غاديش يبقاو لنا هاد لي دو تيرم لان عندي الموان. K1 موان K1 يعني غادي نعمل ب K1 وغيتبقى لي غير لوغاريتم دو R1 موان لوغاريتم دو R2. لوغاريتم دو R1 موان لوغاريتم دو R2 هي لوغاريتم ديال R1 سور R2. مزيان، وبالتالي غادي نخرج لا كونستونت K1 اللي هي T1 موان T2 ديفيزي على اللوغاريتم دو R1 موان R2. دونك هذه هي لا كونستونت K1 اللي عندي في ليكواسيون ديالي. الى خرجت اخواني اخواتي لا كونستونت K1 نقدر نخرج لا كونستونت K2. دونك غادي ناخذ بار اكزومبل ليكواسيون A ونعوض K1 بليكسبرسيون ديالها اللي خرجتو هنايا، وغيتبقى لي K2 ايكالا T1 موان T2 سور لوغاريتم دو R1 سور R2 فوا لوغاريتم دو R. دونك خديت غير ليكواسيون A عوضت فيها التعبير ديال K1 وخرجت K2، وبالتالي غادي نخرج لي دو كونستونت K1 و K2، وخصني نرجع ليكواسيون دونك الاولى ديالي ونعوض هاد لي دو كونستونت. دونك من بعد ما نعوض لي كونستونت K1 و K2 في لو بروفيل دو تمبيراتور اللي ديمونطريناه سابقا، غادي نتلاقى ان لو بروفيل دو تمبيراتور دون لو كا سيلندريك كيتكتب لنا بهذا الشكل. دونك T2R égale T1 plus T1 moins T2 sur logarithme de R1 sur R2 fois logarithme de petit r sur grand R1. دونك هذا هو لو بروفيل دو تمبيراتور اخواني اخواتي في لو كا سيلندريك. دونك نتمنى ان هاد لا ديمونستراسيون تبقى عندكم دائما، لان غادي نحتاجوها في لي زيكزارسيس اللي متعلقين سوا بلو بروفيل دو تمبيراتور في لو كا سيلندريك، سوا لو كالكول ديال لي ديبيرديسيون ولا لو فلو تيرميك. دائما اخواني اخواتي حاولوا انكم تحافظوا على هاد لا غولاسيون ديال لو بروفيل دو تمبيراتور، او تبقاو عاقلين على لي ديمارش كيفاش درنا باش ديمونطرينا على هاد لا غولاسيون اللي عندنا هنا. دونك هذا كان السؤال ديال التمرين، يعني السؤال الاول ديال التمرين ديالنا. السؤال الثاني اخواني اخواتي
Donc كما شفنا هنايا درنا la correction ديال l'exercice. Donc la première question voire la démonstration يعني هذا هو la réponse ديال la première question. La deuxième question طلبوا منا اننا نحسبوا le flux thermique ولا les pertes thermiques. كنعرفوا ان la température à l'intérieur ديال le cylindre هي 149 degrés Celsius. بالنسبه للاخوان اللي ما عقلوش على لي نونسي غادي يرجعوا لا فيديو اللي سبق ويقراو ليكزارسيس غادي تلقاو كاع هاد لي نونسي ديال ليكزارسيس. دونك عندنا لا température à l'intérieur ديال لا كاناليزاسيون هي 189 degrés Celsius. عندنا واحد لو ترانسفير par convection à l'intérieur. Donc عطاونا le coefficient d'échange à l'intérieur. عندنا كذلك la température à l'extérieur عطاونا هي 27 degrés Celsius و le coefficient d'échange convectif HE عطاوه لنا كذلك في l'énoncé اللي هو 19,5. بالنسبة لو diamètre إخواني أخواتي intérieur عطاونا هو 7 ملم و le diamètre extérieur هو 89 ملم. l'épaisseur ديال ليزولون دونك ليزولون هو هذا اللي كتشوفوه بالصفر اخواني اخواتي. دونك لا كوش ديزولون وعندنا لا كوش ديال لاسيي اللي كاينه à l'intérieur. l'épaisseur ديال ليزولون هو 12,7 ملم وطلبوا منا اننا نحسبوا لي بيرت دونك تيرميك. دونك كتذكير الاخوان اللي تبعوا معنا لي فيديو اللي نزلناهم سابقا في القناه لانني خدمت بزاف ديال التمارين بينت فيهم لي غولاسيون ديال كيفاش نحسبوا لي ريزيستونس تيرميك في لوكا ديال لا كوندكسيون وفي لوكا ديال لا كونفيكسيون. لكن ما فيها باس غادي نذكر الاخوان كيفاش نحسبوا لو فلو تيرميك مره اخرى بهاد لي غولاسيون اللي غادي نشوفوهم في هاد لا فيديو ان شاء الله. دونك لو فلو تيرميك ولا لي بيرت تيرميك باغ متر دو لونغور دون كاناليزاسيون اون اسي كما طلبوا منا في ليكزارسيس كتكتب بهاد الطريقه هاد. يعني ان لو فلو تيرميك كيساوي لنا لا ديفيرونس دو تمبيراتور يعني ما بين لا تمبيراتور à l'intérieur و لا تمبيراتور à l'extérieur ديفيزي على لا سوم ديال لي ريزيستونس تيرميك. دونك لي ريزيستونس تيرميك غادي يكونوا عندنا اخواني اخواتي 4 ديال لي ريزيستونس لان عندي ريزيستونس دو كونفيكسيون à l'intérieur, résistance de conduction ديال l'acier, résistance de conduction ديال l'isolant ou résistance de convection عندنا à l'extérieur. Donc إلا شفنا الشيما équivalent ولا schéma électrique ديال دونك لا كاناليزاسيون اللي عندنا هنايا غادي تكتب ولا غادي نشوف ترسم بهذه الطريقه هذه. عندنا لا تمبيراتور à l'intérieur عندنا واحد لا ريزيستونس دو كونفيكسيون. دونك لا ريزيستونس دو كونفيكسيون هو هذا اخواني اخواتي ما بين دونك لير داكور و لا كوش يعني لا كوش اكستيريور ديال لاسي. الوغ غادي تكتب لنا لا ريزيستونس تيرميك باغ كونفيكسيون غادي تكتب بهذه الطريقه 1 sur HIP DI fois L. دونك DI هو لو diamètre intérieur و ال نقدروا ناخذوها او نيجليجيوها لان عطاونا بور 1 متر دو لونغور. بالنسبه لا ريزيستونس دو كوندكسيون à l'intérieur de l'acier غادي تكتب بهذه الطريقه لاننا قلنا اخواني اخواتي وما ننساوش اننا خدامين في لي كوردوني سيلندريك. دونك ملي كنكونوا خدامين في دي مور اللي هما عاديين كيكون لا ريزيستونس تيرميك كيتكتب لنا R égale à E اللي هو ليبيسور ديال لو مور divisé على لوندا اس. دونك E على لوندا اس يعني ان l'épaisseur ديال لو مور divisé على لا كوندكتيفيتي تيرميك فوا لا سيرفاس ديال لو مور. ولكن ملي كنكونوا خدامين اخواني اخواتي في لوكا سيلندريك غادي تكون دونك ليكسبرسيون ديال لا ريزيستونس تيرميك كتبدل كتكتب لنا بهذه الطريقه اللوغاريتم ديال لو diamètre extérieur على لو diamètre intérieur divisé على 2 بي نوندا اسيي فوا ال. دونك هذا بالنسبه لا ريزيستونس تيرميك ديال لاسي. بالنسبه لا ريزيستونس تيرميك دو ليزولون غادي تكتب بهذه الطريقه دي او لي. دونك الديامتر اكستيريور هو لو diamètre extérieur ديال لاسي داكور. دونك حنا مادام رانا خدامين اخواني اخواتي في ليزولون يعني اوبليجي خصني نزيد من هنايا ليبيسور او ومن هنايا ليبيسور او يعني غادي يكون عندي 2 او باش ناخذ هاد لو diamètre كله. دونك لا ريزيستونس تيرميك دو ليزولون غادي تكتب بهذه الطريقه لوغاريتم دي او بلس 2 او
divisé à la DE divisé à la 2pi lambda de l'isolant fois L. Donc هنايا خدينا lambda de l'acier وهنايا خدينا lambda de l'isolant. بالنسبة la résistance à l'extérieur, donc دائما حنا كنخدموا من l'intérieur l'extérieur. Donc la résistance par convection à l'extérieur غادي تكتب لنا بهذه الطريقة 1 sur HE pi DE plus 2E. Donc دائما خصني نزيد هاد l'épaisseur ديال l'isolant مزوج ديال النواحي لانني خدام بلو ديامتر اكستيريور ديال لو سيلندر. دونك غادي نعاود نشرح اخواني اخوات هاد الفكره باش الاخوان ما يتلفوش. عندنا لو ديامتر انتيريور هو هاد لو ديامتر، يعني لي دو كوش ديال لاسيي، لي دو كوش انتيريور ديال لاسيي. لو ديامتر اكستيريور هو لي دو كوش اكستيريور ديال لاسيي. داكوغ. دونك الا بغينا نخدمو ولا بغينا ناخدو باغ كونسيديراسيون حتى لي زولون، خصني اوبليجي نزيد ليبيسور ديال لي زولون من زوج ديال لي كوتي، يعني من لي دو كوتي. فوالا. ومن بعد غادي نتلاقاو لا طومبيراتور ديال لا طومبيراتور اكستيريور اللي هي 27 دوغري سيلسيوس. دونك لا ريزيستونس توتال اخوانا اخواتي هو لا سوم ديال هاد لي ريزيستونس بربعه اللي عندي à l'intérieur ديال لا كاناليزاسيون. دونك من بعد اون ابليكاسيون نيميريك غادي نخلي لكم اخواني اخواتي تفيريفيو هاد لابليكاسيون نيميريك اللي درتها هنايا، لان عندكم كاع لي دوني، عندكم لي ديامتر، عندكم ليبيسور، عندكم لا كوندكتيفيتي ديال لاسيي وديال لي زولون، عندكم كذلك لو كوفيسيون ديشونج بار كونفيكسيون à l'intérieur à l'extérieur. دونك نتمنى انكم اخواني اخواتي ديروا اون بتيت ابليكاسيون نيميريك وتفيريفيو واش هاد لا ريزيستونس توتال اللي خرجتو انايا نفسو اللي غادي تخرجوه ان شاء الله، او كاين شي خطا. الا كان شي خطا خليو لي اخواني اخواتي دي كومونتير وغادي نشوفوا ان شاء الله الخطا فين كاين ونصحوه باش كاع الاخوان يتلاقاو نفس الريزولطا. دونك بالنسبه لي زونيتي اخواني اخواتي كنعرفوا ان 1 جول ايكال 4.18 كيلو كالوري. دونك هذه بالنسبه للاخوان باش يبقاو عاقلين عليها الا تلقاو دونك دي مشكل في لا كونفيرسيون ديال لي زونيتي. دونك من بعد غادي نحسبوا اخواني اخواتي لا ريزيستونس توتال، نقدر نحسب لو فلو اللي قلنا التعبير ديالو هو لا ديفيرونس دو تمبيراتور ديفيزي على لا سوم ديال لي ريزيستونس. عطاونا لا تمبيراتور تي 1 هي 149، لا تمبيراتور تي 2 هي 27 ولا ريزيستونس توتال كما حسبناه هو 0.41. دونك غادي ندير اون ابليكاسيون نيميريك، غادي نتلاقى ان لو فلو ولا ليبير تيرميك ايكال 297 كيلو كالوري باغ اور فوا متر. دونك l'unité اللي هي شائعه في ليبير تيرميك الوات باغ متر كاري اللي هي لا دونسيتي دو فلو ولا الوات. دونك حنايا في هذا لو كا عطاونا اننا خدامين بواحد لا لونغور اللي كي ايكالا 1 متر. دونك من الاحسن اننا غادي نحولوا الكيلو كالوري باغ اور نحولوها للوات. دونك باش نحول الكيلو كالوري للوات غادي نضرب في 4.18 ونقسم على 3.6 باش نحول الكيلو كالوري باغ اور للوات، وبالتالي لو فلو تيرميك ولا لي بيرت تيرميك ايكال 345 وات باغ متر. نعاود اخواني اخواتي وات باغ متر، لان ما خديناش بار كونسيديراسيون لا سيرفاس هنايا، خدينا غير لا لونغور. عطاونا لا لونغور ايكال 1 متر، داكشي علاش لونيتي ديال لا بويسونس في هذه الحاله هذه غادي تكون هي الوات باغ متر. دونك حتى لهنا اخواني اخواتي غادي نكونوا وصلنا للنهايه ديال لا فيديو. نتمنى ان كاع الاخوان والاخوات يكونوا استفدوا معنا. كما قلت سابقا لا ديمونستراسيون ديال لو بروفيل دو تمبيراتور نتمنى من الاخوان كاملين انهم يستوعبوها ويعاودوا لها مره اخرى، ودائما تكون عندهم في الدماغ ديالهم، لان دائما في لي زيكزارسيس غادي نتلاقاو كيفاش نديرو نديمونطريو هاد لا غولاسيون سورتو في لي كوردوني سيلندريك، وكذلك كنحتاجوها في تمارين اخرين من بينهم اننا كيفاش نحسبوا لي بيرت تيرميك ولا دي ريزيستونس تيرميك. يعني دائما خصنا نعرفوا كيفاش نكتبوا لو بروفيل ديال لا تمبيراتور. دونك نتمنى اخواني اخواتي كما قلت سابقا انكم تكونوا استفدتوا معنا. الى عجبكم المحتوى ديال الفيديو واستفدتوا ما تردوش انكم تبارطاجيو لا فيديو مع كاع الاخوان ديالكم. نتمنى لكم التوفيق جميعا ان شاء الله. نتلاقاو في فيديو قادم. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.